أين تتبخر الأموال عندما تتراجع الأسواق؟ استيقظت صباحاً، فتحت تطبيق التداول على هاتفك لتجد أن محفظتك التي كانت تساوي 100,000 دولار بالأمس أصبحت اليوم 80,000. في ليلة وضحاها الشاشة تضيء باللون الأحمر و20,000 دولار تبخرت من رصيدك. في تلك اللحظة السؤال المنطقي الذي يصرخ في رأس كل مستثمر هو: من أخذ مالي؟ أين ذهب ال20,000؟ هل سحبها أحدهم إلى حسابه البنكي أم ابتلعتها المنصة؟ أين تختفي هذه الأموال؟ هذا السؤال تردد في عدد من التدوينات والتعليقات على وسائل التواصل الاجتماعي في الأيام الماضية. هناك سيناريوهات عديدة، نبدأ بالسيناريو الأول وهو الأكبر والأكثر حدوثاً، سأسميه بوهم التقييم. لنفهم ما يحدث على الشاشة دعونا نبتعد عن الأسهم قليلاً ونذهب إلى حيك السكني. تخيل أنك تملك شقة في بناية تضم 10 شقق متطابقة تماماً. أنت اشتريت منزلك ب1,000,000 دولار وجيرانك التسعة يقيمون شققهم أيضاً ب1,000,000 دولار. رياضياً ثروة المبنى كله تساوي 10 ملايين دولار. فجأة اضطر أحد الجيران لبيع شقته بشكل عاجل بسبب أزمة مالية مثلاً، فباعها بنصف السعر، باعها ب500,000 دولار فقط. في لغة أسواق المال وبناء على هذه الصفقة الأخيرة التي قام بها جارك، أصبح تقييم كل شقة في المبنى 500,000 دولار. ثروة المبنى الإجمالية هبطت من 10 ملايين إلى 5 ملايين في لحظة واحدة. السؤال هنا: هل هناك 5 ملايين دولار طارت في الهواء؟ هل سرقها المشتري الجديد؟ لا، الحقيقة هي أن الأموال لم تكن موجودة أصلاً لكي تختفي. ما تغير هو رأي السوق في قيمة المبنى بناء على آخر بائع. هذا تماماً ما يحدث لأسهم الشركات. عندما نقرأ أن شركة عملاقة خسرت مليارات الدولارات من قيمتها، فهذا لا يعني أن هناك كاش تم حرقه، بل يعني أن توقعات المستثمرين للمستقبل انكمشت. القيمة هنا تبخرت لأنها كانت مجرد تقدير أو تقييم. هنا قد توقفني وتقول: لحظة يا نور، أنا فعلا أدخلت 100,000 دولار كاش من حسابي البنكي لشراء أسهم على هذه المنصة، أين ذهب الكاش الخاص بي؟ وهذا يأخذنا للسيناريو الثاني: انتقال الثروة. الكاش الخاص بك لم يتبخر اليوم مع انهيار السوق، الكاش انتقل في الماضي، وتحديداً في اللحظة التي أنت ضغطت فيها على زر شراء. عندما اشتريت السهم وهو في ذلك السعر، كان هناك شخص آخر في الجهة المقابلة يضغط على سعر بيع. في تلك اللحظة حدث التبادل، أنت أخذت الورقة أي السهم وهو أخذ الكاش. هذا البائع للسهم في تلك اللحظة هو من سحب أموالك. مالك الحقيقي استقر في جيبه منذ ذلك اليوم. ما تملكه أنت اليوم بين يديك ليس مالاً، بل أداة استثمارية تحمل نسبة من المخاطرة. وعندما هبط السوق، الشاشة ببساطة تقول لك: لو أردت تحويل هذه الورقة إلى كاش اليوم، فستحصل على مبلغ أقل مما دفعته عندما اشتريت هذا السهم. إلى السيناريو الثالث. لا يمكننا أن نتحدث عن هبوط الأسهم دون ذكر ذلك الشرير الذي يلومه الجميع، وهو البائع على المكشوف أو المستثمر الذي يراهن على تراجع سهم شركة ما. هل هم من يسرقون أموالنا؟ لتوضيح ذلك ببساطة، هؤلاء أشخاص يستعيرون الأسهم، يبيعونها وهي غالية، ثم يعودون لشرائها وهي رخيصة لردها لأصحابها، ويحتفظون بفارق السعر في جيوبهم. هؤلاء هم من باعوا على المكشوف. هل هم من يربحون الكاش؟ نعم. هل أخذوا أموالك؟ نعم، ولكن بشكل غير مباشر. هم جنوا أرباحاً من المشترين الجدد، لكن الأهم أن نعرفه هو أن أرباح هؤلاء المضاربين تمثل قطرة صغيرة جداً في محيط المليارات التي تمحى من السوق. هبوط الأسهم ليس لعبة يسحب فيها شخص ما خسرته أنت، بل يمكن لملايين المستثمرين أن يخسروا قيمة استثمارهم في نفس اللحظة دون أن يربحها شخص واحد بالكامل. الخلاصة إذن: في سوق الأسهم عندما يغزو اللون الأحمر شاشتك، تذكر قاعدتين: الأولى، الكاش الحقيقي لا يتبخر بل ينتقل من جيبك إلى جيب البائع لك لهذا السهم عندما اشتريته في يوم الشراء.
وعندما ترى الخسارة اليوم على الشاشة أنت لا تفقد أموالك اليوم، أموالك خرجت من حسابك البنكي بالفعل منذ أشهر أو سنوات في اللحظة التي قررت فيها الشراء. أما البائع في الجهة المقابلة أخذ أموالك الحقيقية حينها وخرج من السوق. الشاشة اليوم لا تسرقك، هي فقط تخبرك بالحقيقة القاسية ربما أن الورقة التي استبدلتها بأموالك في الماضي لم تعد تساوي نفس المبلغ الذي دفعته فيها. المال لم يتبخر بل غير صاحبه منذ زمن. أما القاعدة الثانية هي ما يتبخر أمام عينيك أثناء الانهيار ليس مالاً بل هو توقعات وأمال المستقبل التي أعاد السوق تسعيرها للواقع. في المقابل ماذا يحدث عندما تنعكس الآية ويتعافى السوق ويرتفع السعر من جديد؟ وكيف يرتفع أصلاً؟ الآلية هنا مبنية على ما يعرف بالتدافع الإيجابي. عندما تظهر أخبار مبشرة عن الشركة أو تحقق الشركة أرباحاً مفاجئة يتدفق المشترون الجدد إلى السوق راغبين في اقتناص الفرصة، لكنهم يصطدمون بحقيقة واحدة: ملاك الأسهم يرفضون التفريط فيها بسعر الرخيص. هنا ولكي يحصل المشتري الجديد على ما يبتغيه يضطر لرفع السعر الذي يعرضه في السوق شيئاً فشيئاً، يعرض 85 دولارا ثم 90 حتى يوافق أحدهم أخيراً على البيع ب100 دولار. وبمجرد أن تتم هذه الصفقة بالسعر المرتفع يحدث السحر العكسي، تقوم شاشات السوق فوراً بتطبيق هذا التقييم الجديد اللي هو 100 دولار على جميع أسهم الشركة. وهنا نصل إلى النقطة الأهم: ملايين المستثمرين الذين صمدوا ولم يستسلموا للذعر واحتفظوا بأسهمهم في محفظهم دون أن يبيعوا سيرون اللون الأخضر يضيء شاشاتهم في نفس اللحظة. القيمة التي اعتقدوا أنها تبخرت في الأمس عادت اليوم واستقرت بالكامل في محافظهم، وهذا يثبت أن الخسارة غير المحققة أثناء تراجع الأسهم هي مجرد وهم تسعيري مؤقت. فمن يمتلك الأصل الحقيقي ولا يضغط زر البيع وقت الخوف يحتفظ بقيمة ثروته حتى يجبر السوق على تسعيرها من جديد. في الجزء الثاني سنحزم حقائبنا وننتقل إلى عالم آخر، عالم السلع والذهب، لنرى إذا ما كانت هناك الأموال فعلا تتبخر أم أن لها قصة مختلفة كلياً.